ثلاث مرات رفعت راسي لله سبحانه وتعالى، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بتفجير الزهراء. يا رب. ها. يا رب. وبقوة سر الزهراء عند الله حسين يطلع لأمه. ان شاء الله. بحق محمد وآل محمد، امل كبير تبيض وجهي قدام هاي العالم. هاي دموعك غالية يعني. اي والله وتالله وبالله، بحق محمد وآل محمد يحفظ ان شاء الله كل وليد لامه، ان كان غايب، ان كان بالسجن، ان كان غرقان يطرعه، بحق الحسين موسى بن جعفر. اي والله باب الحوائج. اي والله اليوم نريد نفرح ونفرح امه ان شاء الله. اي والله كل طيبين ان شاء الله. الله يرحم والديك، الله يحفظك، طيبين ان شاء الله. خدام. بعدنا مستمرين متواصلين. خدام ان شاء الله. هاي طيبتنا، هاي عروبيتنا، هاي عراقيتنا ابو طيبه. تمام، اليوم متواصل داخل هذا المكان. الله يعطيك الصحة والصبر. طيبين ان شاء الله. رسالتك اليوم من هذا شوف اليوم الكل متجمع. ها. تمام، والكل مستمر. احسنت. هنا شو نقول؟ اكو غيره عراقيه. نعم. من نشوف اليوم اكو نفس، نفس شنو؟ للغيره. اذا شنو؟ للتجاذب والسلم الاهلي. ها، من باوع هيك بدنا نقول اليوم اكو غربية واكو شرقيه، واليوم نحث ونشكر منطقة القريعات بعشائرها من شيبها وشبابها والتواصل والاعلان. من يقول بويا اليوم اكو شاب غرق، ها اليوم الفزعه يا العرب، الفزعه، الناس الطيبة، الناس الطيبة. ها شلون؟ انا اليوم من نجي كون اقدم شيء معروف، انا موش اجي اصور.